هذا أحد القذائف الواقعة على بيوت الآمنين قرية معرشمشي 8/2/2012. انتم منتبهين على شغلي يا صاحبي؟ منتبهين على شغلي، شلون النفض هيك هيك تغريد. انتبه ليك ليك هناك قبلي هيك وعلى قوة أحد قذائف الBMP من قبل وادي الضيف على البيوت الأمنية في قرية معرشمشي 8/2/2012.